السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله بديت هاد كما تتشوفوا معايا، بديت القميص ديال الجلابه اللي قلت لكم. هنايا البنات ما بديتش معاكم من الاول، في الصراحة كنت غادي نبدا وقع ليا واحد ال plan، المهم ما كتبش نبدا معكم من الاول. كما تتشوفوا تخدمت هاد شويه. هانتوما هنا البنات كما تتشوفوا هنا الثوب ما محلول ما والو، يعني كاين على الطوق. هنا تتجيو حتى الوسط البنات، تتقادوا الثوب من الفوق من العنق، وتتقادوا بحال هكا حتى الوسط البنات وتتبداو. ها نتوما هنا بديت بغرزه وحده صافي، وملي ثبت عفوا الخيط، مشيت خدمت دقه في الجنب، زدت دقه، رجعت لهنا عاوتاني خدمت دقه في الثوب وزدت دقه، بقيت تنزيد توصلت ل10 ديال الدقات. المهم البنات راه باقي عندي واحد اخر، يعني انا راه عندي الخدمة ان شاء الله، الا بديت الاخر ان شاء الله ونشارك معكم البداية. هنا كانت السنة ليا الخيط خشيته في الثوب، غادي نجي نثبت فوقو واحد اخر كما تتشوفوا معايا. الحرير بروم على جوج ديال الشعرات، ليبرا تنخدم بالنمره 6. هنا غتكون واحد الخدمة كما تشوفوا معايا ساهل، بل ما غادي تزوق ما والو البنات، صافي تخدم بحال هكا قميص خفيف تيجي تحت الجلابه، تيجي زويون، وان شاء الله غادي نشارك معكم الشكل النهائي. بالنسبة اللي غتشوف قناتي اول مرة، تلوح الحرير دائرة كما تتشوفوا معايا. ملي تنخشي ليبره هنا تنخرجها من وسط من الحرير، تتكون عندي غرزه. هانتوما تنخدم وانا تنلوحو بحال هكا صافي. نخدم دقه في الثوب. بالنسبة للدقات اللي في الثوب كما تتشوفوا معايا يمشيو مقادين البنات، ما تكون وحده خارجه وحده داخله، لا يكونوا مقادين. ملي تيتصلح القميص يجي متيول وخدمه نقية. وإلا عجبكم الفيديو فضلا وليس امرا ما تنساوش لايك واشتراك في القناة اللي غيشوف قناتي اول مرة، وتعليق البنات. ان شاء الله غادي نشارك معكم الفتحة ديال ال col، وغنشارك معكم ال col حتى هو غادي نشاركو معكم. كما قلت لكم واحد القميص خفيف كيطلع زويون تحت الجلابه. ايوا هادشي اللي كاين البنات، غادي نلاقيه بغرزه وحده. الضرس غادي ندير ليه، نخدم ليه الضرس ديال القرنفله، الفتيحات في الجناب. عرفتوا البنات لي ما بقاوش بغا يصدقوا ليا. النمرة ديال النمرة 5، هانتوما كما تشوفوا دور النمرة 5 تيشنتفوا ليا الحرير. دابا حاطه لي باري كلهم تنخدم بهم، تنجرب كما تشوفوا راني قابطه بهم الثوبه البنات. هاد لي باري ملي تيقداموا البنات ما تيبقاوش يقطعوا، ما تيقطعوش الحرير، ولكن عرفتوا صباعك تيوليو هنايا تيولي تطلق فيهم الكحوليه ديال الليبره. دابا هادو عندي جداد تيقطعوا ليا دابا، تيشنتفوا الحرير. خاصني نبقى كل مرة نزيد ليبره بحال هكا، نكحزها بحال هكا، ما تبقاش واقفة بلاصة وحده. الا غفلت عليها صافي تيتشنتف ليا الحرير. صافي هنا غادي نحيد هاد الحرير نبدلو. تنخدم عليه واحد المسافة البنات عاد تنقطعو. كما تشوفوا معايا البنات حبست في هذا القدر. تنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم، وإلا عجبكم خليو لي like و commentaire كما قلت لكم، وخليتكم على خير ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.